كله تمام الحمد لله. احنا قرينا وعرفنا ان النهارده كان الاسماعيلي منتظر او انتم منتظرين رد الاسماعيلي على عرض الاهلي، حتى انت كان ليك تصريح بتقول ان في يعني تاخير من الاسماعيلي رغم ان كل الامور مفترض تحسم بانتقال مسعد للنادي الاهلي. هو ما فيش تاخير، هم بعتوا النهارده النادي الاهلي وقيت اتفقنا على الارقام واتفقنا على نسبه اعاده البيع في حاله لو اللعيب جاله عرض، واتفقنا على كل حاجه، بس الاختلاف في طريقه دفع الفلوس. نعم. حضرتك كابتن محمد عارف الظروف في مصر كلها والازمه الماليه على الدنيا. هو اتقال ان الاهلي هيدفع 400,000 تقريبا او 600,000 والباقي على 6 شهور. 600,000 والباقي على كمان في خلال 4 شهور. كمان الباقي كله في 4 شهور. والاسماعيلي عايز ياخدهم كاش كلهم؟ الاسماعيلي عايز ياخدهم كاش، وفي ناس اعضاء في مجلس الاداره تقول لك لا احنا هنستنى كاس العالم، وفي ناس تقول لك لا مش هنبيع للاهلي. فانا مش عارف على اي اساس بعت فاكس بالموافقه وعلى اي اساس ناس تقول لسه يعني في فاكس بالموافقه راح النادي الاهلي خلاص؟ في فاكس بالموافقه على العرض. طب انت مش مفترض اللي ماضي الفاكس ده رئيس النادي؟ المفروض. طب انت حصل اتصال مباشر بينك وبين العميد ابو السعود؟ كلامي كله مع الحاج محمد ابو السعود. وهل الحاج محمد حسيت بتراجع في الحاج محمد مجلس ان هم ناس تقول لك لا نبيع قسط ليه؟ انا شايف ان هو مش ده، ما يعتبرش قسط، ما بياخدوش على سنه مثلا، ده في خلال شهرين الفلوس هتدفع، في خلال كام شهر الفلوس هتدفع. طب خلينا نقول احنا النهارده وصلت لايه الصفقه في هذه اللحظه واحنا بنكلم بعض دلوقتي؟ في اللحظه بقى ان احنا بنشوف، بقول لهم ان هو يعني اللي عرضه النادي الاهلي عرض معقول، انت اللعيب الناس كلها عارفه ان اللعيب هاوي، والعرض اللي عرضه النادي الاهلي عرض معقول جدا. نعم. يعني النادي الاهلي لعيب انت لو خدته في العادي خالص، لو انت الاهلي خده من الشباك زي ما الناس بتقول هيدفع 200,000 جنيه اللي هو الرعايه يعني حق الرعايه. نعم. فبدفع 1,200,000، فانا بقول لك على كام شهر. انت برضه النادي الاسماعيلي عمل كده في محمود وحيد. نعم. هتقول لك لا 3 4 5 في الاخر راح بره ورجع على انبي اعتقد وخد حق رعايه 200,000 لا ده لسه ما خدوش كمان حق الرعايه، يعني انبي لسه ما دفعش 200,000 جنيه. مظبوط. لا اقصد اتحكم له يعني في انها 200,000 جنيه. طب انت شايف الموضوع هيخلص ولا هيحصل فيه نوع من التلكؤ؟ انا شايف ان انا لو انا مكان اي حد في مجلس اداره او عضو برئيس مجلس اداره النادي الاسماعيلي لازم اقعد. طب ده رغبتك ورايك، لكن انت شايف من الاحداث الموضوع هيخلص ولا هيحصل تلكؤ؟ والله انا مش عارف يا كابتن محمد، بس انا شايف ان انا اهم حاجه عندي انا وكيل اللعيب، اهم حاجه عندي مصلحه اللعيب بتاعي. طب خلينا نقول رغبه مسعد نفسه، البقاء ولا الانتقال للاهلي؟ هو البقاء، احنا خلاص اتكلمنا في موضوع البقاء، هو مش هيفضل في النادي، يعني اتكلمنا هم متفقين معايا في كده ان هو مش هيفضل في النادي. هو الوقت الاختلاف ان الاهلي يدفع كاش ولا لا، او ان يروح الاهلي او لا، او نستنى كاس العالم او لا. الاهلي ليه؟ وناس تقول لك طب طلعه بره وديه الاهلي، انت حر في جوه مجلس. طب ازاي الكلام ده؟ عموما هنتواصل معاك الايام الجايه عشان نتوقف على هذه الصفقه. بشكرك شكرا جزيلا كابتن امير المراكبي، كما اشكر ايضا الكابتن طارق سليمان.